نمشيو نبداو بالكوال. الكواله طارق. كاين ياسين بونو من الهلال السعودي، منير الكجوي ايضا من الدوري السعودي، وكاين مهدي بن عبيد من الجيش الملكي. ثلاثة مزيانين الصراحه. بونو. هو الخشب عاوتاني. لا، بونو عيان، ما غاديش يديه خشب هدياك. لا، وانا عرفتك فين باغي تمشي. لا، بونو مزيان. حيد بونو، انا ما منير. انا ما يمشيش بونو، شي الطيارة باش يجيب. منير المحمدي مزيان. زيد. بن عبيد حتى هو حارس في المستوى، مقدم مساوات كبيرة مع les FAR، وتنظن هو التغيير كان بلاص التاكناوتي. جا بن عبيد، تنظن مزيان. بن عبيد خصو يكون. يكون. ما كنتيش على حساب. ما كنتيش كتوقع. لا، كنا أنه تنتوقعوا انه يكون زنيتي، يكون، فهمتيني، يكون مطيع اللي قدم حتى هو مستوى انت كبير. انت مطيع، زنيتي، بن عبيد، شكون ندير؟ سؤال خير. زيد على محمياني والوعد. والوعد. المهم هاد الثلاثة اللي وشكري الواعد. شكون دير فيهم ثلاثه؟ الصراحه انس. انس. زنيتي. تكافئوا لانه ماشي نقول fin de carrière، mais تقدر يمكن تحسب ليه Coupe d'Afrique في علاش؟ بصراحة ماشي خص هضرت على انس زنيتي بحال هكا. انا يوسف مطيع صديق، حتى هو لعب معايا زنيتي، ولكن تنشوف انا زنيتي. زنيتي. يقدر يكون معاهم troisième gardien. وعلاش ما تقولش مثلا علاش ما تقولش ياسين بونو، انا الزنيتي وبن عبيد؟ ولكن تتبقى عاوتاني الاختيارات ديال المدرب ما شوف واحد الحاجه، انا مع بن عبيد كخي زعما اللي سولتيني على رايي نقول لك بن عبيد مزيان. مقدم مزيان. غير هو صراحة. المشكل ديالي مع التصريح ديال الركراكي. الركراكي اليوم في الندوة شنو قال؟ قال لك انا les FAR كون كانوا كيتاهلوا في ال Champions League ولقاهم دابا مثلا في الجروبات وكيربحوا الترجي وهما بريميانين وكيديروا ماتشات كبار، نقدر نجيب لعابه منهم. وملي ما مأهلاش، ملي انت كتبني لا، ولكن اسمح les لي. critères ديالك. لا، نبيل، انا عارفو نبيل. كيدوي على حريمات، انا عارفو كيدوي على نبيل، حريمات. نبيل، شوف، انا ولكن حتى بن عبيد حتى هو راه ما مشاش بلاتي، ال Champions League، بلاتي. حتى هو تقصر برافو. ولكن في ال premier tour. ما تعيطش ليه، جيب مطيع انا ضد فوالد finale. في هذا الكلام هذا. انا ما تسناش انا فرقه تا تكون مأهله وتكون هذا باش نعيط على اللعابه ديالها. تقدر تكون فرقه ما مأهلاش وما لاعبه على والو، وعندها لعابه يستاهلوا يلعبوا في l'équipe nationale بال niveau ديالو. دابا حنا بدون قصد نقزنا لل milieu شي دابا المشكل. لا، دابا سير طارق. دابا حيت هو اش قال؟ قال لك انا ما يمكنش في التصريح ديالو، قال لك ما يمكنش انا نخلي لعابه مثلا كيلعبوا في الافيس، بيتيس، كيلعبوا في لا ليغا، كيلعبوا هنا، كيلعبوا هنا، كيلعبوا هنا، ودخل منها البوفال اللي كيلعب في الدوري القطري. فسولوه على بعض اللاعبين من الخارج، فاش قال لك الكعبي ملي كان في السد ورجع الاولمبياكوس باش عيطت عليه مثلا جبدته. حنا دابا نقزنا المراحل. كذلك هو مثال، بونو كيلعب في السعوديه، منير الكجوي كيلعب في السعوديه، بونو كيلعب في فريق كبير اللي كينافس على بزاف ديال التظاهرات، ولكن منير الكجوي يلا رجع من واحد الاصابة وشفنا انه المستوى ديالو طالع وبعض المرات كيهبط وبعض المرات كيطلع. هنا نقدر نقول لك علاش انه مثلا انا زنيتي en forme، بن عبيد، كاين امين الواعد، كاين حمياني، كاين الخلاف، خاصك توجد الخلاف. ولكن راه كاين، انا كيبان لي كاين تناقض. زعما انا مع هذا شينا قبل ما يصرح ركراكي بالتصريح، انا مع الخيار ديال بن عبيد شخصيا كمغربي، ولكن انت ملي كدوي على حريمات كدوي في اتجاه، وملي تدوي على بن عبيد تدوي في اتجاه، كنظن كاين واحد التناقض. حيت الا كانت الفكرة ديالك هو ان les FAR ما كتلعبش ال Champions League ما يجيب لنا تلعب، ولا X ما كيلعبش ال Champions League ما يجيب لنا تلعب، ما خصكش تجيب حتى بن عبيد. غنجيب مطيع اللي لعب اللي لعب Super League. Super League. انا كندوي على المبدا اللي كيدوي عليه الركراكي. يقدر ولا الركراكي حيت تقول. لا، voilà، يقدر حراسة المرمى ماشي هي خط الدفاع، ماشي هي وسط الميدان، ماشي هي l'attaque. على قول ما خصوش يكون عنده l'expérience ولاعب ماتشات كبار ومن زعما مهدي بن عبيد راه تبارك الله عنده وتا حريمات l'expérience تبارك الله. عنده. حريمات حريمات انا راه مزيان. من الناس اللي طالبوا على انه يكون في la liste الموسعه، ماشي غير ما يكون. المهم هذا un point. انت زنيتي. لا، انا كاسياس. لا، انا ما نكذبش عليك، انا مع بن عبيد. علاش؟ لا، بن عبيد. خلاف. لا، انا بن كان انا ما عبيد، كرهتش نشوف بن جاي، عبيد وموطيع ونشوف علاش كتفكر في الخلاف، لان مستقبل، voilà، حيت الكجوي يقدر يكون هذا هو اخر كاس افريقي ليه، فهمتي؟ انا الزنيتي حتى هو راه يكون مشى، راه غيكون اخر كاس افريقيا ليه. علاش ما تبريباريش الخلاف باش يشربوا الحرفة من هاد الناس هادو؟ واخا. برافو. لا défense. في ال défense كاين حكيمي، كاين مزراوي، كاين عطية الله، أكرد، سيس، يونس عبد الحميد، شادي رياض، عبد الكبير عبقار، ومحمد الشيبي. مالك أنت؟ بلاتي نسولك، راه مزراوي blessé، سمعت انا blessé، لا؟ ولكن يرجع. يقدر يرجع. كاين، دايرو في la liste. ديرو في la liste. غير رومان سايس اللي يلاه توعت، باقي ما خرجتش. راه هذا هو المشكل دابا، يعني انا تشوف هنايا كاينين جوج موعتين، سيس ومزراوي. السيس ومزراوي مواتين، يعني الا شفتي، الا جينا نشوفوا اخويا نبيل، راه كاين واحد دابا تماك اللي من المغرب هو عطية الله. عطية الله déjà لعب مع Coupe du Monde، عارف الامكانيات ديالو. في حاله ما كانش مزراوي في la forme، يقدر يكون عطية الله. هادشي علاش تم الانتداب ديالو. ولكن من الجهة الاخرى خصنا نحسبوها بشكل اخر، الا توعت لك عطية الله ما كاينش les remplaçants، حيت مزراوي اصلا جاي، انا جاي كما قلت لك. انت ضعتي في مزراوي، سايس حتى هو كذلك، قلتي دابا blessé. حتى هو تقريبا. وحنا ما شفناش حميد كوثري اكثرية بزاف. والله الا شوف، حنا والله ما كنا باغيين نديروا هذه الحلقة غير باش ما نمشوش في دابا مثلا. لا دابا انا علاش العملود ما كاينش؟ عملود blessé لانه موعد. سيس موعد يكون، مزراوي موعد يكون، عملود موعد ندير بلاصتو الشيبي. على حساب الاصابه، الشيبي il mérite. على حساب الاصابة اللي عندهم عاوتاني، واش اصابه، واش شي اصابه اللي صعيبة اللي تتكلف ايام كثيره، ولا اصابه عندها واحد السيمانة. هذه اللي خاص تعرف. ولكن انا بالنظر ديالي اخويا نبيل، يعني لا سيس و اكراد ومزراوي، انا شفنا déjà الياميق فين تيدخل، شفنا داري، كنا تنشوفوهم بانون. انا الكوثري ما باقي ما شفتوش. يونس عبد الحميد. يونس عبد الحميد. يونس عبد الحميد. من باقي ما شفتوش انا. لا، من اللاعبين، هو ال capitaine ديال الفريق ديال فرنسا، راه دي مده طويله، سنوات طويله. لا، كان دخل مع l'équipe nationale قبل، ولكن ما شفناش. يونس انا نقدر نقول لك انا هو اللاعب الوحيد اللي نقدر ندافع عليه. عرفتي علاش؟ لانه تظلم من شحال هادي. الوحيد اللي جا نصفو وليد الركراكي، لان هذا اللاعب هذا كان خاصو يجي للمنتخب من شحال هادي، ماشي يلا دابا. ولكن دابا المشكل هو هاد اللعابه اللي دوينا عليهم ما عندهمش temps de jeu مع المنتخب، يعني ما دخلوش. هذاك الشيء اللي بغيت نقول لك. الركراكي تسول في هذه القضيه، الركراكي قال لهم بان انا ما عنديش مشكل في temps de jeu. المنتخب هذا المنتخب كيلعب ماتشات قلال، انا ديك اللاعب اللي كنجيب واخا ما لعبش معايا، انا خص يكون واثق منه انه يكون موجود، يدخل يقضي الغرض، ما يكونش لاعب معايا يدخل يقضي الغرض. ما كيامنش هو بالله راه لعب معايا الياميق في Coupe du Monde كان مزيان، نبقى تيق فيه. هو ما عندوش هادشي. قال لك جبت شادي رياض، واخا عمره ما لعب معايا، من نهار غنحتاجو ندخلو خصو يكون واش top. واخا عمره ما لعب معايا. واش انت مع هاد الفكره؟ نقدرش انا اش نقول لك نبيل، مع الفكرة صعيبة شويه. اللعاب انا ما عمرو لعب معاك، و surtout ما واش كاين واحد الانسجام بينه وبين اللعابه اللي كانوا معاك. صعيب تقدر تجيب لاعب في ال top ديالو وتقدر تلعب وحده اكثر، ما يعطيش هذاك انسجام ما بين انسجام بيناتهم. مازال كنلعب les matchs amicaux، لعيبات تقدر تحس، فهمتي، تقدر تقول déjà لعب معاه. ولكن كما قلت يا خويا، الركراكي تيقول لك انا ما عرفت، كنقولها لك ما عرفتش. دابا سعيد. ما قنعاتكش؟ ما قنعتنيش. انا الياميق انا كنت باغي يكون الياميق من اللعابه اللي يقدر يعاونك في Coupe d'Afrique، حتى لما كان السيس ما كان يقدر يعاونك، و déjà لاعب مع اكرد، لاعب مع سيس، يعني عارف، فهمتيني، كاين واحد انسجام بعدياتهم. و surtout ان عندك واحد الشك في سيس انه يقدر، كنتمناو يا ربي يكون في ال top forme ديالو، ما يغيبش، ولكن الى غاب غتكون مضطر انك تدخل لاعب اللي عمره ما ملعب. ملعب. صعيبة شويه. كان عندك ثلاثه، داري وبانون والياميق. لعبوا معاك. انا معاك، انا لا بانون لا داري اليوم كيستاهلوا، ولكن au moins كنقدر الياميق، ما عرفتش. هو احسن استدعاء هنايا هو كان ديال الشيبي. الشيبي يستاهل، الشيبي من اللعابه اللي ماتشات كبار داير مع بيراميدز، ماتشات كبار دارهم في l'Afrique. المستوى ديالو، فهمتي، باقي ثابت ماتش على ماتش، يبين الامكانيات ديالو، يستاهل يكون في l'équipe nationale. ولكن اش نقول؟ دابا انت اللي بقيتي واحل فيه هو الاصابات بجوج، لا ديال المزراوي لا ديال رومان سيس، وخايف على التعويض ديالهم على انهم ما رجعوش. انا ديك عبد الكبير عبقار ما تفرجش، ما بانش لي، ما عمرو بان يلعب في l'équipe nationale، واش فهمتي؟ هو كيلعب titulaire في فرقته في الافيس. وراه يقدر يلعب titulaire في الافيس ويدخل l'équipe nationale، يقدر. دابا اهم حاجة في l'équipe nationale هو يكون هذاك الانسجام بعدياتهم. Déjà لعب مع كنابيل ولاعب مع طارق، تنعرف شنو هو الدور ديالك، فهمتي، عارف فهمتي، قريب ليك بزاف. ماشي انا نلعبك نهار الله يحفظ يتوعد شي واحد دخلو. شنو يدخل 11؟ هو كيلعب في niveau كبير، كيلعب مع البارسا وكيلعب مع، انا كنقول لك هضره ديال الركراكي ماشي رايي انا، هادشي اللي قال الركراكي. قال لك لا، هو اصلا كيلعب في niveau كبير، كيلعب ضد الريال، كيلعب ضد البارسا، غيدخل بلا انسجام بلا والو، خصو يقضي الغرض. نتمناو هذاك الشيء.